لك خرا على الشغل. نعسانة نعسانة والله كتير. لأعمل تمرينات الصباح، شد جسمي فيها شوي، خلي طيزي تضل مشدودة وصدري مشدود. أوه عن جد إن الرياضة حياة. يلا حبيبي دير بالك على حالك، ما رايحة على الشغل. ولي على اختها المي شو باردة، كيف بدي احط طيزي فيها؟ ولي كش بدني، بس لازم اقوي حالي وروح على الشغل. يلا اتكلي على الله وروحي على الشغل، الله معك والقلب داعي لك. وهي البيضة صارت إلي. دخيل الله من امبارح مشتهي على البيض المقلي، هلا بدي افطر بيض مقلي واخيرا. ناولني هالمقلاية لقلك، وهي طاقية الطباخ لاني انا صرت شيف. وهلا بنفقص البيضة وبنحط عليها شوية ملح وفلفل، مو مشان شي مشان صحتك. لعمى يفضح عرضها، مو بيضة هي، هي بطة. ها ها.